سادتي وسادتي، حمدا لله وسلامتنا جميعا، واهلا وسهلا بكم بالكويت، مطار الكويت الدولية. توقيت محلنا يشير الى الساعة 3 بعد الظهر، ودرجة الحرارة الخارجية هي 22 درجة مئوية. لسلامتكم وجعل حضراتكم البقاء جالسين في مقاعدكم الى ان توقف الطائرة نهائيا وتطفأ أشرطة حسمة المقاعد. كما نرجو من حضراتكم التأكد من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية قبل مغادرة الطائرة. حضرات المسافرين انتبهوا رحلات من جهات أخرى وبحوزة ضغط